أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. क्या बात है। وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان الله. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك سبحان الله. وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله. وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله. वह कुरान तेरी शान। सुभान अल्लाह। إنك أنت التواب الرحيم. سبحان الله. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك سبحان الله. اللهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة. سبحان الله. ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك
ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم